السلام عليكم الناس الكل اللي تبعوا فينا في ال page على سلامة TV، تبعوا معنا الفيديو هذايا، الحكاية مزيانه برشا. هذه تبعتك هذه؟ تبع ولدي. تبع ولدك؟ اي ولدي بزيد. معلم صاحبي، زين بها الدنيا لهنا، اللي يتعدى يركز. كيف؟ قل لي. الدنيا راهي القناعة، كما علمني بابا، القناعة باب ربح. أي. فما صباح الخير، اهلا مهم. صباح النور. ريتا انت واش تحط روحك، مثلا فما ناس يبدا هو ال salaire نتاعو ما يجيش حتى شيء، يحب يعيش ال niveau نتاع انسان دخله 10 ملايين. هذاك علاش معناها العباد باقية تعيش في صعوبات والكل. انسان لازم يمشي قد خطوته، واستغفر الله يا رب. محلاها البساطه، معناتها شوف الكرهبته وشوف دنيته، جا هبط يخدم مع ابوه في السوق. اكيد، نخدم مع ابويا وكل، ونخدم ingénieur في شركة طيران ونعاون في بابا. ingénieur في شركة طيران، والله صح صح. نعاون في بابا، وهذه هي اللي كونتني، ونقطة النجاح بدات من البلاصة هذه. يعطيك الصحة بصراحه، يعطيك الصحة والله. قل لي مدام. المدام معاه كل حد. أنت المدام تاعو، إيه. نخدم في المندوبيه للتربية وكل حد مع راجلي. تبارك صحة الابدان والله، ingénieur في الطيران، المدام تخدم في مندوبيه التربيه، والحاج قال لك اسمع ال message يا ابراهيم، قال لك النصبه هذه هي اللي ردتني عبد اقسم كونتني. يعطيك الصحه، ربي يعينكم وش طب زاده باش نعرضها تو باش نمشي نجيبها من المطار. تبارك الله. باش الكرهبه باش نجيبها. يعطيكم الصحة وربي يعينكم، ربي يجيب القسم. هذه النصبه هذه الخضرة هي اللي كونتنا صغاري وكونتنا الكل. يعطيك الصحة وربي يعينك، عايشك، السلام عليكم.